السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندي الأزيرة هذه عندها تفتفة وفي حاسة كمبيوتر. طلع عندي الكوير رقم 5 موقع هنا ورا. فأنا أفضل لأن هي فكتها لازم تفك الثلاجة وشغلتها شغلة اللي ورا الكويلات. أفضل إنه تغير 3 لأن هي مستهلكة لها 8 سنوات السيارة. فأخذنا 3 كويلات، هذه 2 في واحد جوا، وبرضو بواجي طقم غير بواجي مرة واحدة، وبنظف له البوابة. عندنا مسفاير سلندر رقم 5 يروح ويجي ان شاء الله. بحاول اصيده. ايوه، طريقة فك الثلاجة في عندنا اللي هي مثلا المسامير المعقدة. في مسمار هنا ورا، وفي واحد حق الماسورة هذه يجيك هناك كذا شوي في النص. هذه معقدة. الباقي كلها ان شاء الله سهالات، بس فكك الافياش. ولان برضو المواسير اللي هنا هذه كلها بلاستيك، يعني اي جهد زايد بيكسرها. يعني الواحد يكون متأني في الفك. ان شاء الله خليكم معي في الخطوات. مسامير الطوال تكون هنا فوق الثلاجة، لأن هي في مسامير طوال ومسامير قصار. طبعا الخطة بفك أي شيء ماسك في الثلاجة، مسامير، أفياش، ضفيرة، أي شيء. برضو عشان يسهل الشغل عليك تفك أفياش البخاخات، يعني تشيل الضفيرة هذه من هنا، تفك أي فيش يقفل عليك أو إنه يصعب عليك الفك. برضو هنا الأفياش اللي هنا أنا راح أخلي تصوير سريع عشان بفكها، بس إني بوضح لكم بس. ما أدري واضحة. هذا الأفياش هذه عشان تشيل الثلاجة بكل سلاسة. في هذا باقي مسمارين ورا، واحد هنا واضح ولا لا، عند يدي هنا، والثاني قاعدة في الماسورة هذه هنا في النص. صعب الوصول لها، بس إن شاء الله بالمحاولات بتوصل لها. إن شاء الله بعد ما أفك بوريك الموقع بالضبط، لأنه ما أقدر أصور بالضبط وين. فكيت المسامير كلها. طبعا الكويل المتعطل هذا 5، هذا هو المتعطل، بس بنغيرها كلها 3 إن شاء الله، لأن موقعها سيء جدا. لأن المسمارين اللي ورا الثلاجة في هذا وهذا، هذا سهالات تجي له من هنا، بس هذا سيء جدا، يبغى له محاولات. طبعا عشان تفك البواجي تحتاج حبة 16. في نوع يجي فيه جلدة جوا، وفي مفاتيح مخصصة. هذا النوع، هذه حبة مخصصة للبواجي، تيجي فيها جلدة عشان يمسك البوجي وتسحب الفوق.
طبعا في نقطة مهمة جدا للكويلات. نشرح الكويل هذا، ما ادري واضح او لا. هذا الفيش في لوك هنا يرتفع لفوق شوي، حاول انه ما ينكسر. يعني الفيش ما راح يطلع، ما راح يتفك الفيش الا اذا رفعت اللوك. الان بينفك معك الفيش، يطلع معك. هذا مهم جدا، لو بدون لوك تقريبا احتمال يعني مع الهز وكذا يفك معك. وبرضو ممكن يكون الفيش راخي او شيء زي كذا وينفصل. هذا مهم جدا اللوك هذا. شوف هنا، شوفوا هذا تقريبا واحد كسر او شيء زي كذا. اول ما غير البواجي حالة البوجي. رقم القطعة تبع البواجي. البواجيات تجي ليزر، مو بزي السوناتا. السوناتا ما تجي ليزر. الفرق طبعا هذا ميزة الحبة اللي تيجي فيها جلدة. الحين طبعا تسقطها. طبعا البواجي ما تحتاج شد قوي، توقف خلاص. ركب لك كويل جديد. هذا رقم القطعة حق الكويل، تقريبا سعره وكالة قطع الغيار 110. البواجي سعرها 180. طبعا بنظف البوابة. أنا لأني فاتح الثلاجة فتكون سهلة لي، موجودة برا هي 10. أربع مسامير. هذه انفكت معي. طبعا هذا حساس الهواء، ينفك ويتنظف بخاخ إلكترونيات. الثلاجة عفوا بوابة الهواء لا ترش هنا في الأماكن اللي فيها اسبياش، ولا لا تتعبث تجلس تحرك، لأن هي كهربائية احتمال إنها تفقد أو شيء زي كذا. فأنت أي شيء فيه احتمال خراب لا تتعبث فيه. حطها بس كذا سديلكو. هنا ما في مشكلة، بس هنا لا ترش. وهي الوسخ بتنزل، شوف الوسخ واضح. سديلكو بخليها شوي، بعدين امسحها بمنديل إذا مثلا في وسخ، وبيدك كذا إذا في وسخ يتحرك كذا. دائما يفات أنظف الثلاجة. طبعا سديلكو بس
طيب إن شاء الله. وسخ باين فيها مرة مسيئة حالتها. أجيب منديل وأوريكم الوسخ، بوريكم كمية الوسخ. بسم الله. الحين بنبدأ نركب. بسم الله. طبعا هذه توضيح. هذا موقع المسمارين اللي وراء، هنا 2 وهنا 1. هذا اللي ماسك في الماسورة اللي الحين بوريكم فيها، وهذا له صاجة هنا ماسك فيها اللي في بداية المقطع مصور. هذا اللي في النص، وهذا اللي في الأخير. نبدأ نوزن الثلاجة. تشكيل نركب اثنين كبار. في 1 2 3 4 5 6 7 تقريبا 7 مسامير. هنا 7 وفي 2 ورا. جود. والله الحين كمل الباقي. واحد 12 اللي حق الماسورة رقم 10. في هذا 12 هنا في بداية الثلاجة من هنا. هو 12 الغثيث صح، لا تيجي حبة ولا مفتاح، يعني مفتاح يجي لا. خلاص الثلاجة ثابتة 100%. والله أبدأ أركب الضفيرة. بفك حساس الهواء، بنظفه ببخاخة إلكترونية. طبعا حساس الهواء ما تلمسه أبدا، لأنه زي الحساس يأثر عليه اللمس. بخ بس هنا بخاخ إلكترونية، أبخ هنا عشان تشوفون معي. بخ هنا بس كذا، برضه نبخ هنا ما يأثر على الإلكترونيات. نبدأ نركب. هذه حالة البوابة بعد تنظيف. حالتها ما شاء الله جدا جيدة. نركب البوابة.
اكيد بيكون اول شيء كافيه. الآن بإذن الله بشغل، خلصت بشوف إذا تحتاج برمجة للثروتل سويت برمجة. هذا بعد تغيير الكويل. كان عندنا مشكلة في الكويل رقم 5، كان في مسفاير يروح يجي. الآن الحمد لله الأمور بإذن الله طيبة، يعني نقول حلينا المشكلة بإذن الله. السيارة صافية بإذن الله، ما شاء الله تبارك الله. هذا بدون المكيف، كذا مع المكيف. يعني ما شاء الله تبارك الله.